منخرطي سيماغ، مرحبا بكم في أولى حلقة من سلسلة téléservice في دقيقة. اليوم غنشوفوا كيفاش يمكن لكم تدخلوا للخدمات عن بعد ديال la CIMR الخاصة بالمقاولة ديالكم. كتدخلوا في البداية للموقع cimrpro.ma، من بعد univers d'entreprise و gestion de compte adhérent. كندخلوا رقم الانخراط وال mot de passe ديال الشخص المسؤول اللي توصلتوا بهم عبر البريد الالكتروني مباشرة من بعد la validation d'adhésion. من بعد ما كتسجلوا الدخول، كتلقاو جميع المعلومات الخاصة بالشركة وبالمسؤول عن الانخراط، اللي الا بغيتو تبدلوها ما عليكم غير ترسلوا طلب الايميل agencedigital@cimer.ma. هاد الخدمة غتخليك انت كمسؤول انخراط تحدد شكون غيدير التصريح عن بعد، المستعمل اللي غيطالع على الحساب. ونزيدك، غيمكن لك تخلق مستعملين جداد ب des profils مختلفين اللي غيتكلفوا بخدمة الاداء عن بعد وصرف المعاش وزيد وزيد. بلاتي بلاتي، في حالة ما نسيتي ال mot de passe ديالك، ما عليك غير دير mot de passe oublié، تدخل رقم الانخراط وغيوصلك ايميل فيه المراحل اللي خصك تتبع باش ترجع ال mot de passe ديالك. في الحلقة اللي جاية غنشوفوا كيفاش يمكن لك تصرح بالاجراء ديالك عبر télédéclaration.